تركب الصباح هذا. الفاجعة وقعت في الصباح ماشي 3 بحال هكاك، مي ما قلناش كاع تكون السكة القطاري اللي دارت هكا حتى للصباح. حتى كنتفاجئوا بالناس بزاف، كلشي كيوقف هنا في الكنطرة اللي في حدا باب 3. عاد كنطلعو حتى كيبان لنا التران خرج من السكة ديالو، والركاب اللي جايين في السكة الأخرى تما وقفوا واقيلا لهيه. هادشي اللي كاين هاد الصباح هنا. خارج كي والو. لا قديمه، لا خدامش.